السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفيديو راح يكون أول درس من سلسلة دروس بيولوجي فيجيتال الآن. راح نبدأ بالدوزيام شابيتر اللي هو لي ديفيرون تيب دي تيسو فيجيتو. لا بروميير شابيتر تاني غادي نديره إن شاء الله، ولكن أنا فضلت نبدأ بالدوزيام شابيتر. هذه لا بروميير بارتي غادي تكون على لي تيسو بريمير. راح نشوف فيه لي ميريستيم بريمير ou les tissus protecteurs ou les tissus de remplissage، وراح نشوفوا تاني les tissus de soutien. راح نفهمكم كل واحد وحده بالتفصيل ان شاء الله. قبل ما نبدا ما تنسوش تشتركوا معايا في القناه وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد، واللي ما فهمش كاش حاجه خليها لي في التعليقات. La première partie les tissus primaires. قبل ما نبدا غادي نشوفوا la définition تاع un tissu. Un tissu est un groupement de cellules semblables ayant la même origine embryologique et qui remplissent une fonction physiologique déterminée. معناه أن النسيج هو عبارة عن مجموعة من الخلايا المتشابهة عندها نفس الأصل الجنيني وتملأ وظيفة فيزيولوجية محددة. وهادو الأنسجة هما اللي يشكلوا لي غاسين ولي تيج ولي فلور. وكاين دو تيب تاع لي تيسو، كاين تيسو سامبل و تيسو كومبوزي. تيسو سامبل هو اللي يكون متكون من نوع واحد من الخلايا، و تيسو كومبوزي هو اللي يكون متشكل من نوعين من الخلايا او اكثر، كيما لي ميريستيم بريمير. اذا نبدو بلي ميريستيم بريمير. Le méristème est un tissu végétal composé d'un groupe de cellules indifférenciées. معناه هو نسيج نباتي متكون من مجموعة من الخلايا الغير متميزة تتميز بالاكتيفيتي ميتوتيك امبورطون، وهي لا ريسبونسابل دو لا كرواسونس انديفيني دو لا بلانت، وهو لا ريسبونسابل دو لا كرواسونس اون لونغور دو توت لي بلانت. وكاين فيه دو تيب راسينير و كولينير. لو ميريستيم كولينير Le méristème collinaire est responsable de l'édification de la partie aérienne de la plante. معناه هو المسؤول عن بناء الجزء الظاهر من النبات. نتلاقوه في لاتيج الجذع، وفيه تظهر الخلايا اللي تتكاثر وتتميز باش تعطينا لي تيج ولي فوي ولي بورجون اكسيلير، بحيث هذه الخلايا غادي تقعد تتكاثر وتتميز بشكل لا نهائي حتى يموت النبات. ولا سيكسيون سنترال دو ميريستيم كولينير révèle l'existence de 3 régions. Une zone axiale ou une zone latérale ou un méristème médulaire. Une zone axiale اللي هي المنطقة المحورية avec deux couches معناتها طبقتين superficielles les tunicata T1 et T2. T1 هو أصل البشرة، هو l'origine de l'épiderme، وكاين لو كوربوس سي. اون زون لاتيرال اللي هي المنطقة الجانبية entourant cette zone axiale معناتها تحيط بهذه لا زون اكسيال. و un méristème médulaire en mitose peu fréquente formant des fils empliés de cellules. معناه بالانقسام المتكرر يتشكل صفوف مكدسة من الخلايا، وهذا هو l'origine de la moelle centrale. Le méristème racinaire. Le méristème apical de la racine est lui aussi formé durant l'embryogenèse. معناه هذا le méristème apical de la racine يتشكل أثناء التطور الجنيني. Il élabore les tissus de la racine et la coiffe ويطور أنسجة la racine و la coiffe. Il est uniquement histogène. معناه هو من الأنسجة فقط. ودروك نشوفوا لي تيسو بروتيكتور اللي هما الأنسجة الواقية. هذه الأنسجة تكون سطحية تحمي النباتات من ليزاغريسيون اكستيريور، معناه من الاعتداءات الخارجية. كاين 3. نبدو بالإبيديرم اللي هي البشرة. هي تيسو بريمير كومباكت فورمي d'une seule assise de cellules superficielles vivant présentant à la surface de toute la plante. معناه هي أنسجة أولية متكونة من طبقة واحدة من الخلايا السطحية الحية اللي تكون موجودة على سطح النبات كله،
وفي بعض الاماكن ماشي كاع هادو الخلايا تكون موجوده على السطح تاعهم لا كوتيكول اللي هي القشره كما راكم تشوفوا في الصوره. وهذه ليبيديرم يكون موجود على مستواها لي ستومات، واحيانا تلاقوا لي بوال. وكاين لو رhizoderme ou l'assise pilifère. Les cellules épidermiques peuvent être remplacées au niveau de la racine par l'assise pilifère. معناه في لا راسين قادر يستبدلوا لي سيول ايبيديرميك بلاسيز بيليفير اللي تكون موجودة على مستوى الجذور، وبالتحديد على مستوى المنطقة الممتصة اللي تمتص الماء والعناصر الغذائية، بحيث هذه المنطقة تحتوي على خلايا ممتدة في لا فورم دان بوال سموهم لي بوال ابسوربون. وكاين لوندوديرم اللي هو الأديم بالباطن، وهو الطبقة الداخلية الأعمق في لاغاسي. Il a un rôle de protection au sein de la plante. معناه عنده دور وقائي في داخل النبات، وهذا لوندوديرم كل ما يزيد عمر النبات كل ما يزيد الحجم تاعه ويتضخم أكتر. ودروك نشوفوا لي تيسو دو رومبليساج اللي هما نفسهم تيسو بارونشيماتو. Le parenchyme est un tissu de remplissage formé de cellules vivantes peuvent différencier avec une paroi primaire mince et flexible. معناه هو نسيج حجره متكون من خلايا حية peu différenciées وعندها جدار رقيق ومرن. وهذا le parenchyme ما فيش paroi secondaire. Les tissus parenchymateux sont les plus volumineux dans la plante. ونلقوها في لي راسين وفي لي تيج في لا ريجيون كورتيكال معناه في المنطقة القشرية، وفي لا ريجيون ميدولير معناه في المنطقة تاني منطقة النخاع. وهادو لي تيسو دو رومبليساج فيهم زوج، فيهم لي بارونشيم كلوروفيليان وفيهم لي بارونشيم دو ريزيرف. نبدو بلي بارونشيم كلوروفيليان، فيهم دو تيب. لو بارونشيم كلوروفيليان باليساديك كي بيرمي لا فوتوسينثيز، معناه هو اللي يسمح بعملية التمثيل الضوئي، والخلايا اللي تتكون منها تحتوي على العديد من البلاستيدات الخضراء اللي هما لي كلوروبلاست. وكاين لو بارونشيم كلوروفيليان لاكونون se trouve en général sur la face foliaire inférieure. معناه نلقوها على السطح الورقة السفلي، ونلقو فيها عدد قليل من لي كلوروبلاست، وتشارك في تبادل الغازات من خلال لي ستومات اللي هما التغور. Les parenchymes de réserve à l'intérieur des tiges ou des racines, on trouve des parenchymes de réserve qui se déclinent sous diverses formes. معناه نتلاقوها في لي راسين وفي لي تيج بأشكال مختلفة، والدور تاعهم هو الحفاظ للأنسجة النباتية، وقادر تكون في عدة أشكال منها غلوسيد ليبيد، وكما قادر تكون بشكل بروتينات. et joue un rôle dans la régénération des tissus، وتاني تلعب دور في تجديد الأنسجة. ودروك نشوفوا لي تيسو دو سوتيان اللي هما أنسجة الدعم، تتكون من أنسجة داعمة تمنحها الصلابة. كاين زوج، كاين لو كولونشيم ولو سيكلورونشيم. Le collonchyme c'est un tissu primaire qui se trouve sous l'épiderme، معناه يقع تحت البشرة. وبهذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى يكون نال إعجابكم. هادو الملخصات اللي نشرح بهم هنايا غادي نخليهم لكم على حسابي بالإنستغرام أو صفحتي بالفيسبوك، الرابط بصندوق الوصف. ما تنسوش تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد.